السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير. مرحبا بكم معايا اليوم فيديو جديد على قناتي. اليوم ان شاء الله بغيت نشارك معكم هاد الخريجه مع وليداتي الطبيعه. يعني غنشارك معكم واحد البلاصه زوينه كاينه في النواحي ديال أورير. كما كتشوفوا هنا راه الطريق تاع أورير، ولكن كنوصلوا داك الفيروج اللي كاين في الدخله ديال أورير وكنشدوا الطريق تاع ايموزار. هاد الطريق هو اللي كيدير ايموزار إداوتانان وكيدير اقصري والما. وهاد البليصه اللي غاديين ليها انا وليداتي اليوم راه قريبه لهذا الالما. هي واحد التعاونيه دارها واحد السيد تماك هو وعائلته، وكيبيعوا فيه يعني كيبيعوا هو العسل وزيت ارغان وامنو، وعندي حتى الزيت ارغان ديال التجميل بالنسبه للناس اللي بغاوها. انا شاركت معكم هذا الفيديو لاني اول مره حتى انا نزور هذه البلاصه. نجي لها واخا انا بنت أورير ما عمرني وصلت لهنا. كنجي انا غير الكومبينغ، ولكن فوق الربيع فاش كيكون الربيع كنجيبوا لوليداتنا لهنا. يعني كيكون هنا عامر بالناس كيجيو للطبيعه. كما كتشوفوا هنا غيبان لكم هذا هو الكومبينغ ديال أورير. يعني فاش كنوصلوا كنفوتوا للفوق. بالنسبه لهذا الكومبينغ حتى هو كيكون عامر فوق الصيف والربيع حتى هو. بالنسبه للصيف الناس اللي ما كيبيوش يديو لوليداتهم البحر كيجيبوهم من هنا حيت فيه لا بيسين. صافي انا غنخليكم مع الفيديو حتى الاخير وفرجه ممتعه. نتمنى ان شاء الله هذا الفيديو ينال الاعجاب ديالكم، وما تنساوش دائما الاشتراك والضغط على زر الجرس باش يوصلكم دائما الجديد. وغنخليكم مع الفيديو حتى الاخير ان شاء الله.